السلام عليكم الاخوان ديالي والاخوات ديالي، la famille، العائلة نزهه اركان بيو. اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله كاملين تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله، ويوصلكم هذا الفيديو ان شاء الله وتكونوا فرحانين. تحياتي لكم جميعا، ودائما ان شاء الله كنبداو باللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عليه الف الصلاة والسلام. تنتمنى ان شاء الله كل شيء يصلي على النبي باش هكا ربي يبارك لينا ولكم ان شاء الله باذن الله. كما كتشاهدوا البنات، هذا هو la commande اللي تقديت ان شاء الله باذن الله على قبل هذا رمضان ان شاء الله باش نترزق الله. وهانتوما كتشاهدوا، المهم كاين جميع انواع الصابونات الطبيعيين ديال الوجه اللي نقيو لكم الوجه البنات، وترجعوا تبارك الله زوينين وترجعوا شابات وكلكم تبارك الله اميرات. فتحياتي لكم جميعا، واللي بغات زيان واللي بغات وجهها ما يبقاش تكماش واللي بغات وجهها يرجع هوك هوك يدير، ما عليكم غير تواصلوا مع نزهه اركان بيو ان شاء الله. تحياتي لكم جميعا وربي يحفظكم ويسعدكم ان شاء الله. هانتوما كتشاهدوا البنات، عندي هنايا الزعفران الحر. بالنسبة لهاد الزعفران الحر البنات راه ديال تلوين وحاجه طبيعية 100% و bio. وبالنسبة للاثمنه راه دايرة اثمنه مناسبة جدا، باش كما كنقول لكم دائما الدروش بحالي يوصلهم المنتوج ان شاء الله. عندي هنايا اللوبان الذكر الحر البنات ديال الوجه. بالنسبة لهاد اللوبان الذكر الحر، الا بغيتو تعرفوا البنات واش حر، جربوا غير واحد جوج حجرات في الماء سخون، الا داب لكم ورجع بحال الحليب راه عرفوا 100% طبيعي وحر، وإلا درتو هذوك الحجرات في الماء سخون وما دابوش عرفوا راه مغشوش. البنات عندي هنايا الكحول الطبيعي بلدي، تنديروا الكحول حر وكاين الكحول حلو. المهم بالنسبة للاخوات راه طبيعي 100%. عندي هنايا البنات التبريمه الصحراوية، يا سلام على التبريمه الصحراوية وما ادراك ما التبريمه الصحراوية. عندي هنايا جميع انواع الصابون البلدي، كاين الصابون البلدي ديال الشيح، كاين الصابون البلدي ديال النيله، كاين ديال العكر الفاسي، المهم الخزامه، كاين جميع انواع الصابون البلدي. عندي هنايا البنات زبدة الشيا beurre karité. بالنسبة لزبده الشيا راه زوينة بزاف، كترطب لينا. شوفوا البنات l'effet ديال هاد الزبدة الشيا بحال داك الشمع اللي كانوا تيصيبوا لينا والدينا زمان، ياك عرفتوا هذاك الشمع اللي كانوا تيذوبوه جدودنا زمان وتيديروه للرجلين باش ما كيبقاش داك الرجلين مشكين وداك الشيء. المهم la même l'effet ديال هاد زبدة الشيا بحال هكاك، ترطب لينا اليدين الرجلين، المهم زوينة زوينة بزاف. البنات هانتوما عندي هنايا هذا سميتهم ديال العكر الفاسي ديال الرجلين، الكريم ديال العكر الفاسي نقي لينا الرجلين وكل شيء رجعوا رجلين تبارك الله ما شاء الله. عندي هنايا les gommages البنات. بالنسبة لهاد les gommages كما قلت لكم خاصين بالناس اللي عندهم الحبوب، خاصين بالناس اللي عندهم الحبوب. Les gommages بحال gel l'aloe vera، les gommages ديال l'aloe vera، ال gommage ديال الخيار، ال gommage ديال ال fraise، المهم جميع انواع les gommages. بالنسبة للعسل الحر البنات راه عندي جميع انواع العسل الحر. كاين العسل ديال الدغموس، كاين الليمون، كاين الزعتر، كاين السدر، كاين الخروب، كاين مهم جميع انواع العسل الحر. مورد المقطر الحر البنات حتى هو راه كاين، اللي ينقي لكم الوجه ويوحد لكم la couleur ديال الوجه ديالكم وكيحيد لينا النمش من الوجه. المهم جميل جميل جميل. نهضر لكم البنات على الكريم ديال اللدعه، وما نعاودش لكم البنات، الا كتستعملوه الوجه ديالكم ترجعوا تبارك الله يا سلام ترجعوا شابات. المهم شوفوا البنات، جربوا غير المنتوجات ديال نزهه ارغان بيو، فيعني بدون زعما حتى شي حاجة، راه تبارك الله راه ما شاء الله هاد المنتوجات كما كنقول لكم راه الوجه بحال شي ورده، راه الا تهليتو فيه راه تيبان الوجه تبارك الله يا سلام يا سلام. ولكن الا هملتو عاوتاني راكم عارفين راه الوجه بحال شي شجرة او شي ورده او شي. كاين البنات الكريم ديال الودعه والحلزون، كاين الكريم ديال الودعه والنيله، كاين غليسيرين، كاين هاد la vitamine C اللي ديما تنهضر لكم عليها السيروم ديالها. عندي شوبان ديال القطران حتى هو ديما تنهضر لكم عليه. عرفوني شوفوا البنات الحاجة اللي تنكثر لكم عليها، تنهضر لكم عليها بزاف وتنكثر كن insister عليها، عرفوا هذيك الحاجة راه زوينة وانا مجرباها، والبنات اللي تيتقداو من عندي حتى هما راه مجربينها. وهنايا البنات كما تشاهدون اخواتي الغاليات. الزيوت كاين جميع انواع الزيوت يلا خدمتهم طبيعيا، زيت الكتان، زيت اللوز، زيت ارغان، زيت الحبة السوداء. المهم كاع المنتوجات الطبيعية راه متواجدين ان شاء الله باذن الله. وهذا هو la vidéo ديال اليوم ان شاء الله، وكنتمنى ان شاء الله ربي تسخر لكم والله يسهل على الجميع ان شاء الله. وكاينه البنات حتى فازلين. والمهم كنجيب بحال البروبوليس، بحال حبوب اللقاح les pollens. Le propolis هو عقبر النحل، les pollens هو حبوب اللقاح حتى هو راه زوين. المهم كاع بحال طلع النخيل البنات، طلع النخيل، بحال جيسينغ. المهم شوفوا كاع هاد les produits كاع، المهم اللي تعرفوهم produits منتوجات طبيعيين راه تنجيبهم وتنترزق فيهم الله ان شاء الله باذن الله. واللي بغات شي منتوجات كما كنقول لكم دائما الله يجازيكم بالخير. انا حاجة واحدة اللي تقدروا تعاونوا معايا بها هو ال partage، لان كاينين الناس غادي يبغوا هاد المنتوجات هادو وما تعرفونيش، ولكن الا جاب الله بارطاجيتو ليهم ان شاء الله وشافوا هاد المنتوجات وعجبهم شي حاجة وتقداو من عندي، فربي تبارك وتعالى غادي يبارك لكم ويسهل عليكم ان شاء الله، لانكم نتوما السبب في هذوك الناس اللي تقداو من عندي ان شاء الله. وهذا هو la vidéo ديال اليوم، وكنقول لكم عواشركم مبروكه، وربي يدخل علينا وعليكم رمضان كريم بالصحيحه والرزيق والتيسير وكاع اللي تمنيتو في خاطركم ان شاء الله. وتحياتي لكم جميعا اسم اسم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.